السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو جديد ان شاء الله ديدي ديزوبيراسيون. يعني غادي نحاولوا نتريتو ديزوبيراسيون لي اليساج دو ليكسبلوطاسيون. نبداو لا بروميير اوبيراسيون achat de marchandises de 134 500 totalement encaissé, réceptionné pour 3 sur 4 le 24/12. Le 1 sur 4 n'est pas disponible et la société prépare le reste, sera réceptionné le 10 1 N+1. Donc voilà, كيف ما كتعرفوا في اي تيب داشا اللي كتكون اون مارشانديز اون ماتيير بروميير جو شيرش دائما هذيك لا ليفغيزون. بويسكو هنايا عندي يعني بحال عندي دو بارتي، عندي لا بروميير بارتي الي ليفري ولا دوزيام بارتي سوغا ليفري مي مالا نون غاتاشي ليكزيرسيس. دونك فوالا لا كونديسيون اللي كنا دائما كنقلبوا عليه لو غاتاشمون دو ليكزيرسيس باش كنقلب على دوك لو غاتاشمون دو ليكزيرسيس بار لا ليفريزون. دونك فوالا هنايا هاد لو 3 sur 4 الي ديديكتيبل، لو 1 sur 4 نون ديديكتيبل. شنو كندير 234 500 فوا 1 sur 4. علاش؟ حيتاش لا فراكسيون نون ليفري. دونك فوالا هاد لا فراكسيون نون ليفري اشنو كندير لها؟ كندير لها لا ريانتيغراسيون حتى العام الجاي وعاد غتكون ديديكتيبل. دونك 234500 فوا 1 sur 4 يعني هي بحال 25%، هي عطاتنا 58 625 ريانتيغري. شنو هي لا موتيفاسيون ديال الجواب؟ نون ليفري اللي هي نون ريسيبسيوني à l'exercice d'engagement, non réceptionné à l'exercice, donc à réintégrer. Donc à réintégrer كما قلنا. فوالا هذه بالنسبه لي زاشا دو ماتيير. بالنسبه لي زاشا دي فورنيتور اولا توت اليمون نون ستوكابل عنده ان تريتمون اخر، اولا كنقلب على هذوك لو في ديال لو غاتاسمون بلا كونسوماسيون. دونك فوالا اشا دو فورنيتور دو بيرو نون ستوكابل كل كو سوا اي حاجه نون ستوكابل كنولي نقلب على لا كونسوماسيون. فوالا نكمل. دونك 25% n'a pas été consommé. دونك باش كنعرفوا هنا ما بقيتش كنقلب على لا ليفريزون، بالعكس كنقلب على لا كونسوماسيون. لا بارتي كونسومي ديدكتيبل، لا بارتي نون كونسومي نون ديدكتيبل. هنا لا بارتي نون كونسومي هي 25%، يعني قال لك لا بارتي نون كونسومي على فان دو ليكزيرسيس. دونك غنشدو 24000 نضربوها في 0.25 اللي هي 25%، هي 6000. دونك نديرو 24000 فوا 25% égale à 6000. Donc 6000 non déductible à réintégrer parce qu'on n'est pas rattaché à l'exercice. Donc voilà. La troisième opération, c'est un prime d'assurance ou un type de service. Voilà, le service, c'est un service étalé, continu, continu sur une période qui peut être la période que c'est la période اخرى. كنقلبوا على le fait de rattachement اولا بحال كنشوف كما كنقول لا بارتي اللي دازت هي اللي ديديكتيبل، لا بارتي اللي يلاه غادي تجي نون ديديكتيبل. انا واقف 31 12 2001 يعني 31 12 فان داني، يعني لا بارتي اللي قبل من 31 12. انا نعطيكم واحد الخط زمني بحال هكا. عندي دو بيريود، انا واقف هنايا عندي واحد لا بارتي هنا وعندي واحد لا بارتي هنايا. لا بارتي ديال ان ديديكتيبل ولا بارتي اللي هنا اللي هي n+1 non déductible par respect des conditions l'un des conditions principales لا ديال الكونطا لا ديال الفيسكا. حيت هذا حنا كنخدموا بان سيستيم ماشي اكسترا كونطابل. غادي يكونوا دي فيديو بور لي جون اللي عندهم لو سيستيم اكسترا كونطابل، وهذا اللي كنخدموا سون برون كونسيديراسيون لي زيكريتور دو ريغولاريزاسيون ديال لي كونطابيليتي، يعني كل كو سوا ريغولاريزي ولا نون ريغولاريزي. الا كانت ريغولاريزي غير كتبوا لي دونك ما نديروش هادشي، ولكن ما كنتسوقش لا ريغولاريزاسيون، ما كنصحاش كونطابلمون كما كنقول. دونك هنا شنو لا بارتي اللي عندي في ان هي 10 و11 و12 يعني 3 موا. وشحال لا بارتي عندي في ان هي 7 موا. دونك لو توتال هو 10. لا بيريود ايطالي هي 10 اللي هي مثلا 42000 بور 10 يعني بور 10 موا. انا لا بارتي اللي خصني نغيانتيغري 7 sur 10 fois 42000. On va dire 42000 sur 10 fois 7. On va réintégrer la partie de 29400. Non, par condition ou par respect de principe de le rattachement de l'exercice. Dépenses d'aménagement d'un nouveau magasin. Voilà, c'est une opération
c'est un charge كتبان لينا une vision charge mais هادي c'est pas une charge. Voilà, dépenses d'aménagement d'un nouveau magasin. Les aménagements sont des immobilisations. لما نسمع كلمة aménagement c'est une immobilisation à réintégrer. شنو كيطبق على l'amortissement كيكون déductible يعني باش يعني ماشي non déductible كاين déductible par amortissement mais la valeur d'immobilisation elle est à réintégrer يعني 132 800 à réintégrer. واش نكتب حداها car c'est une immobilisation et non une charge. فوالا كنتمنى هاد لي 4 اوبيراسيون بغيتي يكون لا فيديو طويل غنبقاو نخدمو هاد لو برينسيپ ديال 5 6 مينوت. نتمنى هاد لا فيديو تكون فاتكم ولو غير شويه. غادي يكونوا دي سويت ديال لا فيديو دونك دائما غيكون الجديد ان شاء الله. وما تنساوش تتبعونا في لي ريزو سوسيو و بون كوراج.